ايه مرتي. مرتي؟ هاي الكلمة طالعة منك كتير حلوة. مو بس مرتي، انت كل حياتي. بقدر اقول لك شغلة؟ دالجيت، كل حياتك لا تتغير، انت انسان كتير منيح. انا شوي تانية بكون بالبيت. لا لا دالجيت، انا عم اتصل فيك لانه السيد بال كان عنا بالبيت وقال انه بده يشوفك، يعني بالاول روح شوفه بعدين ارجع على البيت. ماشي، هلا رح روح شوفه. في شي تاني؟ شبكي ليش سكتي؟ لا تطول علي دالجيت. طيب. Bye. Bye. مرحبا بالراج. اهلين فيك، انت دالجيت مو؟ ايه انا. اها، السيد بال عم يستناك جوا، تفضل لو سمحت. ماشي. تفضل.